السلام عليكم، مرحبا بكم بنات في فيديو جديد عندي في القناه. عندي ما نقول لك في الصنعه. Alors هذا الفيديو هذا تتمة الفيديو اللي فايت درت لكم ديال كيفاش كنديروا الدورة الاولى والدوره الثانيه. Alors هنا كيفاش كنبداو الخيط وكيفاش كنفينيوه وكيفاش كندخلوه وسط العقيق باش ما كيبقاش يبان. Alors هنا غنبداو دابا. مثلا انا دابا ساليت هنا وفينيت الخيط ديالي، ها فين وقفت. Alors كيبانوا لي هنا واحد جوج عقيقات، هذا راه السطر جديد لان انا كنخدم على السطر اللي قبل منه. اذا غنمشي غنشد الخيط كنخشيه من هنا وكنعاود نخشيه في العقيقة اللي في السطر. انا دائما فاش كنخدم هذا الخيط التحتاني تيكون في السطر اللي قبل منه كيف ما كتشوف على هذا الشكل. شوفي خشيت الخيط في هذه العقيقة وهذه هادو هما اللي يلا غادي نخدم دابا. يعني اش غندير؟ كنشد الخيط كيخصني نساويه يكون عندي مقاد قد اليمين قد اليسار، نساويه على هذا الشكل نقادو صافي وكنكمل الخدمة ديالي. Alors الخيط اللي لتحت ها هو، الخيط اللي الفوق هو هذا، الخيط اللي الفوق وهذا هو اللي كنخدم عليه. Alors غادي ندير جوج ديال les perles. Alors ها الاولى ها الثانية، كنشد ال perle الثانية كنخشي فيها السبيب على هذا الشكل كيف ما قلت لكم. كندير السريفه كنجر الخيط وكنشد السبيب التحتاني كنخشيه على هذا الشكل كنزير الخيط ديالي صافي. ها هي ثاني ولات عندي الخدمة عادية. Alors وانتم كتعلموا حاولوا هاد السبيب هاد الفوقاني حاولوا ما تطلقوهش من يديكم. حاولي واخا تخدمي تبقاي دائما شاداه بهذا الشكل وتشدي الاخر هكا التحتاني وتخشيه في العقيقة اللي تابعه. على هذا الشكل هذا. Alors هذا دورت الخيط على alors كيف ما كتشوفوا هاهما جوج ديال الخيوط خارجين، ها هو الفوقاني ها هو التحتاني. شي اخوات البارح قالوا لي الفيديو ما واضحش مزيان. ها هما جوج تاع الخيوط، ها الفوقاني ها التحتاني. ها هما جوج عقيقات، الفوقاني خارج من العقيقة الفوقانيه والتحتاني خارج من العقيقة اللي في السطر. نتمنى الله يكون واضح. كيف ما قلت لكم هذا الخيط هذا الفوقاني نحاول ما نطلقوش من يدي باش نسهل على راسي الخدمة، ما نبقاش كل مرة نقلب عليه ونهزو. غنخشي فيه جوج ديال العقيقات، غنوريكم كيفاش تبقاو شادينو في يديكم. تخشي تعاودي تخشي الخيط في العقيقة الاولى، تشدي الخيط هكا تبقاي شاداه بين صباعك، ها هو كيف ما كتشوفوا صافي. وتجيبوا السريفه الاخرى تخشيو فيها العقيق بحال ما هكا، وهذا ها هو انا راه شاداه في يدي، رانا ما طلقتوش. نزير العقدة كيف ما قلت لكم تخشى وسط من العقيقة، وهو هذا انا بقيت شاداه في يدي ما طلقتوش. نعاود ثاني نجيب جوج ديال les perles. راه هذه التقنية باش تجيكم الخدمة شوية سهلة. نخشي فيها جوج ديال les perles، نعاود في الاول في الثانية، ها هو شاداه بيدي، ها هو غنجرو وغنبقى شاداه في يدي، ها هو باقي عندي في يدي، ها هو. كنجيب الخيط التحتاني كنخشيه في هاد السريفه، الخيط التحتاني واخا نطلقو ماشي مشكل حيت غادا نعاود نخدم عليه. Alors كيف اشنو درت انا دابا؟ رانا ما خشيتش هذا في العقيقة. ها هو غادي نخشيه التحتاني. دائما حاولوا تسبقوه هو الاول، تخشيوه هو الاول في العقيقة. انا نسيت مع الهضرة رانا نسيت. Alors غنعاود نشد هذا في يدي، هذه التقنية بغيتكم تشدوها، هذا ما نطلقوش باش ما نبقاش نقلب. دابا انا كنخدم لكم مثلا دابا بخيط قصير، راه فاش تيكون عندكم الخيط طويل بزاف راه احسن حاجة هي تحكموا فيه بهذه الطريقة. الخيط الفوقاني اللي كنخدموا عليه العقيق ما نطلقوش. Alors هانا غنزيد معكم واحدة اخرى. Alors ها هو شاده في يدي وغنشد الخيط التحتاني اللي هو هذا، ياك غادي نخشيه هنايا في العقيقة اللي في السطر، ها هو نجرو صافي ونطلقو صافي. هذا ها هو طلقتو. الفوقاني ها هو باقا شاداه في يدي. نجيب جوج ديال les perles نخشيهم لهذا الشكل، ندير السريفه في العقيقة الثانية ونبقى شاده هذا الراس هكا في يدي. نخشي الخيط التحتاني في السريفه، نزير، وها هو الخيط باقا شاده في يدي. يعني هذا الخيط الفوقاني اللي كنخدموا عليه حاولي تعلمي من الاول، حيت الحاجة فاش كتعلميها في الاول كتدي عليها من الاول، تعلمي انك ما تطلقيهش من يدك. غادي نخدم معكم هذا باش نوريكم كيفاش كنفيني الخيط. بنات هنا انا وصلت لهنايا، شوفوا الخيط قداش بقى ليا، يعني خصني نفينيه. Alors هذه اخر عقيقة خدمت عليها، هي هذه، هما الخيوط بجوج. Alors خصني من نكون ندور الخيط يجيني الخيط فوق من الخيط. انا نشرح لكم كيفاش. مثلا ما يمكنش ليا نشد هذا نخشيه في هذه العقيقة هذه، حيت الا خشيته غيولي كيبان ليا واحد الخيط خارج دايز بحال ما هكا، بحال متوازي الاضلاع. خصني الخيط يمشي مع الخيط. مثلا هذا داير من هذه العقيقة لهذه، هذا حتى هو غنرجعو من هذه لهذه. غادي نشد هذا الخيط غنخدمو نخشيه في هذه العقيقة هذه. كنظن فهمتوني هذه المسالة هذه. ما خصش الخيط يجي هكا طويل هكا يبان ليا ما بين العقيق، خصو ما يبان ليا بحال راه الخيط. او دابا بحال مثلا دابا هذا خصني نخشيه من هنا باش يجي هذا مع هذا. غادي نخشي هذا من هنا غنعاود ندورو من هنا. فهمتوني شنو درت؟ كنظن فهمتوني. Alors اش غندير هنايا؟ دابا غنشد الخيط غنعقدو، غندير واحد جوج ديال العقيدات نصححو مزيان، حيت الا خشيتو على وسط من العقيق يقدر مع المدة يبقى يتسرب ويبقى يتجبد. Alors غنديرها العقيدة الاولى، ها العقدة الثانية. لاحظوا بقات عندي هنا، غتبقى عندي واحد الكتلة ها هي كيف ما كتبان لكم. اش غندير دابا؟ غنشد هذا الخيط غنعاود نخشيه من هنا، من هاد العقيقة، في هاد العقيقة هادي، وغادا نحاول نجرو بالشكل اللي هذيك الكتلة ها هي ما بقاتش. اذا هذيك الكتلة فين مشات؟ دخلت وسط من هاد العقيقة. اذا اش كندير دابا؟ انا كنعقد، وهذيك العقدة كندخلها وسط من وحده في هاد العقيقات، مفهوم؟ نعاود ثاني نشد هذا ندوزو وسط واحد جوج تاع العقيقات بنفس الشكل باش نوضح لكم منين خصو يدوز. Alors خصو يدوز بالشكل. Alors لاحظوا معايا، انا خشيتو هنا، ما يمكنش لي انا خشية هنا باش نوريكم ال défaut اللي ما خصوش يدار. Alors انا غنخشيه في هاد العقيقة. لاحظوا هنا اش كيبان لكم؟ كيبان لكم واحد الخيط ها هو دايز، هذا défaut ما خصوش يكون. Alors ما خصنيش نخشيه في هادي، نخشيه يا في هادي يا في هادي. Alors نخشيه هنايا. فاش كنخشيه هنا هو دار ليا مع الخيط، ما كيبانش ليا هنا كاين شي خيط زايد. هذا حتى هو نشدو نعاود نخشيه في واحد جوج ديال العقيقات، ها الاولى ها الثانية، خصني الوقت اللي نفيني كيف ما قلت لكم ما يبانش ليا واحد الخيط جاي بحال ما هكا ولا اغل غادي بحال ما، خصو يمشي مع العقيق. Alors اش غندير؟ يا اما كناخذ هاد المقص هذا، normalement هذا ما تيقطعش لينا مزيان، اللي عندها هاد ال pince هذا مزيان، ما عندهاش غتقطعي بالمقص وصافي، واخا كيبقى خارج واحد شوية. علاش؟ لان هاد ال pince كيقطع من الجدر. Alors كنشدو حيت هو يا ماضي واحد شوية من الراس ديالو. اللي عندها غتخدم به، اللي ما عندهاش عادي تخدم غير بمقص عادي. Alors هكا كنكونوا فينينا الخيط. كنعاود ثاني ناخذ خيط واحد اخر وكنجيبو، نعاود معكم نفس العملية اللي عاودت درت معكم في الاول. كنخشيه من هنا ونعاود نخشيه هنا، وها هو تاني داخل في جوج عقيقات. وغادا نعاود نبدا خدمتي. نتمنى من الله ان هذا الفيديو نكون شرحت فيه كاع داكشي اللي بغاو الاخوات. قولوا لي اشنا هي الحاجة اللي بغيتو من بعد هذه، حيت انا واخا كنكون كنخدم ما كنعرفش اشنا هي الحاجة اللي راكم محتاجين ليها. Alors قولوا لي اشنو بغيتو مازال، واش نخدم معكم les modèles ديال les porte-clés اولا هذوك الكويرات اللي كيداروا في la finition ديال les sacs. وغادا نخدم معكم صويك صغيور غنديرو ديال les cartes. باش تشوفوا كيفاش كنسدوا ال sac من الجناب. فاش كنبغيو نديرو sac كيفاش حتى كنسدوه من الجناب. Alors نتمنى من الله انني نكون فدت وشفيت الغليل ديالكم، والاسئلة ديالكم اللي سولتوني في التعاليق كلها لقيتو الاجوبة ديالها. كتبوا لي في التعاليق اشنو مازال بغيتو، وها انا معكم، وفرجه ممتعة، والى فيديو مقبل ان شاء الله.